المظهر ديالي ça dépend. انا شوف المظهر ديالي، عندي صحابي يبعثوا لي من اوروبا، الله يبارك، parce que les tailles تاعنا les grandes tailles، عباك بدراهمك قليل وين تصيب les tailles، فاهم كيفاش خويا؟ الحمد لله، كثر خيرهم، ربي يحفظهم، والحمد لله مازال كاين الخير في البلاد، الحمد لله يا ربي.